كن سيد قطب عصرك واصدع بأعلى صوتك. سأحمل روحي على راحتك وألقي بها في محاوي الردى، فإن حياة تسر الصديق وإما ممات يغيظ العدا. عن الرجال سادوا لدينهم تنادوا لمجدهم أعادوا فكانوا قادة الدين. فمن كان عازما على إكمال الطريق فليشمر عن ساعد الجد، غير آبهم بالمخذلين ولا بالمنافقين ولا بالمتساقطين على الطريق.